السلام البنات، كي دايرين؟ شخباركم؟ لاباس عليكم؟ جبتكم معايا اليوم لادمنتون، واحد المحل سميتو الديوان الملكي، كيبيع الفراشات، الزرابي والماعن. هذا هو العنوان ديالو، وراه في ادمنتون هنايا مقابل مع ال food bank. بنات هنا هاد le coin هذا كل ما يتعلق بالصالون. طبعا هنايا عندهم مجالس عربيه، ولكن ما شد انتباهي هو هذا. قالك عندهم standard ديال الصالونات ما بين 6 حتى 12 متر على حسب تقريبا الفصاله اللي عندك. شفتي هذا شحال زوين. كاين المهم نبداو ب les cadres. هنا كاين احجام كبيرة ومختلفة والاسعار مختلفة، يعني هذا الكبير كيدير 100، هذا ب 75. شوف هذا اللوينات اللي فيه شحال زوينين. يعني there is a big choice. Okay دابا هنا غادي نجيو للصالونات. هما كيف كتعرفوا المجالس العربية كتكون عندهم حاضره، ولكن الا باغا صالون كبير راه يدير لكم ال size اللي بغيتو. قال لك بالنسبة لل order كيديروا ما بين شهرين حتى 3 شهور باش كيجي حتى لعندك. وبالنسبة للالوان هما كاينين ال standards. انا اكثر واحد عجبني هذا ال bleu، وعجبني هاد le noir، لانه الكحل مع ال doré كيجي غزال. وكاين هذا، بس نجرب الجلسة. بصراحة الجلسة مزيانه مريحه، تقريبا نفس الارتفاع ديال الصالون عندنا. كاين هذا اللي كيجي غير بالثوب عادي. شوف هادشي بحال الشكل طلامط ديالنا، surtout هاد ال design هذا. شوف عرفتي البنات، واحد الوقت كان هذا ديال المبره، وعاد كيجيو معاه الطويبلات ديالو. كاين الطبلة ديال الوسط وعاد الطبيلات ديال القنت. شوف هنا كاين حتى الريدويات. بصراحة انا عجبوني شي هاد الطويبله. بالنسبة قلت لك اللي بغات شي حاجة فهما عندهم هنا كتالوج ديال الثواب، يعني انتي تختاري اللون اللي عجبك. عندي there is a big choice. وكاين هذا عاوتاني، انا نشدهم لكم بجوج باش تقارنوا. انا وريتكم déjà l'adresse في الاول ديال الفيديو، وغادي نخلي لكم description، je veux dire في ال description box غادي نخلي لكم l'adresse كاملة. البنات بالنسبة للاسعار، الاسعار كتختلف حسب الارتفاع. شفتوا الارتفاع ديال هذا ماشي هو ديال pardon ديال هذا، ماشي هو هذا الصغيور. Bon بالنسبة للاسعار قلت لك سيدي هما كاينين two sets كيف قلت لكم قبيلة، كاين set ديال 6 متر وكاين set ديال 12 متر. بالنسبة لل set ديال 6 متر كيبدا اللي الارتفاع ديالو 13 سنتيم كيبدا ب 1750، ياك. اللي الارتفاع ديالو 15 سنتيمتر 1800، 20 سنتيمتر 1950، و40 سنتيمتر بحال هذا. بحال حنا اللي كنبغيو الصالون المغرب، الارتفاع اللي كنبغيو حنايا كيبدا يا لاله من 2350. الا بغيتو الصالون ديال 12 متر كتدوبلو les mesures، يعني مثلا بغيتو الارتفاع بحال هذا ديالنا بغيتو فيه 12 متر غادي يكون ب 4600 4700. كيف قلت لكم كتختاروا tissu اللي باغين وال measurement اللي باغين، وكياخذ ما بين شهرين حتى 3 شهور باش يوصل حتى لعندكم. ندوزو les tapis. هادو البنات راهم كيحمقوا، so soft. كاين فيهم ال gris، ال marron و le noir. شوف هاد le noir شحال فنه، مازال الكاميرا راه ما كتعطيش حقها في التصوير. شوف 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 شحال غزاله، so beautiful، I like it. وفيهم حتى المدورين، شي كاين مدورين وكاين هاد الطوال. هذه ممكن تستعملها مثلا حتى descente de lit في بيت النعاس. شوف هادي حتى شحال غزاله، وفيها هانتوما ال gris، le noir، بحال ال rose، بحال ال beige وال marron. Okay بالنسبة للاسعار ديال هادو ديال كيقولوا هما الفرو، نقولوا انا نزغرس كنقول لكم هذا les prix، لقيت راسي كاع ما كنسجل. يلا دابا غادي نديرو اعيد. Okay بالنسبة les prix الصغيرة هذه الصغيرة هي. هذه كدير فيها الطول 160 متر على 230، كدير 110. هاد الكبيرة هادي، شوف هاد الكحله حمقاتني، شوف شحال كبيره، فيها يا لالا فيها 2 مترو على 3 مترو، كدير 170. Bon، هادي 270. شوفوا راها ثقيله، هانت ثقيلة وزوينه. يعني بصراحة البنات ديال كالغاري هبطوا مره، يعني اللي بغات تقدا حجه وزياره. انت غادي تشوفي المدينه، تخرجي وليدات كيتساراو شوية en même temps كتقداي. Okay البنات، هنا عاوتاني there is a big selection. شوف هذا كيجي simple، عجبني هذا. شوفي هذا بداك في ال bleu roi، bleu ما غير الكاميرا ما كتعطيش حق الالوان. هانت شوف هادي dark brown، هادي في le gris. والبنات هذا سجاد تركي، هذا اللي وريت لكم قبيلة اللي فيه ال gris والكحل والزرق. شوف كي كيجي غزال. وهادي في le bleu، هادي واحد entre un bleu gris، mais كيف قلت لكم راها الكاميرا ما كتعطيش حقها. شوفوا هذه من البعيد هي شحال فنه، عجبتني هذه بزاف، كتحمق. Bon المهم البنات، لقيت واحد الحاجة اخرى. شوفوا هادو les tapis ديال les couloirs. Okay البنات، هادو طوال كيلاقوا les couloirs، الالوان اللي فيهم نفس الالوان اللي كاينين في الزرابي اللي يلاه وريتكم. غادي نجيو لجهة الماعن. Bon هنا عندهم set ديال الطوابل. البنات هاد l'ensemble هذا ديال الطوابل شتي 3 139، يعني وحده كتخشى تحت وحده. حنا عندنا بحالهم في المغرب، انا كنجيبهم من كراتشي، كنجيبهم ديال الخشب، ولكن كيجيو زوينين. علاش؟ لانه كيتجمعوا لك في le coin ديال الصاله، ما كياخذوش لك البلاصة. كاين هاد الطبلة هادي، وكيجيو معاها حتى الطبيلات الصغار، كاين في le noir وكاين في الابيض. شوف هاد عجبني بحال ال design ديال المغرب. هذا كتجي فيه الطبلة الكبيرة والصغار. الطبلة الكبيرة كدير 250 والطبله الصغيرة كدير 120. وهنا راه جاج. بالنسبة لل thermos they have a big collection. عجبني هذا. يعني بالنسبة لنا حنا كنديروا القهوة وحليب، هانت كاين الكبير وكاين الصغير، ال design ديالهم زوين. بالنسبة للاسعار هادو اللي هنا 64.99 وهادو دايرين لهم 39.99، يعني $40 الوحدة. كاينين les tasses كيف كتشوفوا هنايا، عاوتاني باقي الفوق هنا another choice. هذا البنات يجي زوين الناس اللي تبغي تمشي camping، كيهز. شوفوا هاد les tasses ديال القهوة شحال فنين. They have beautiful choice. I like them. والبنات ثقيل ما شاء الله. الناس ديال اصحاب المحل من اليمن، واليمن الله ما شاء الله عليهم، يعني الناس الله يعمرها. Okay donc كاينين هنا ديال العصير، كاينين les plateaux بالاشكال، كاينين البرارد. كان عقلت واحد الوقت البنات هاد ال style كان عمر بزاف في المغرب، كان كيجي من السعودية شحال هادي. وهادو بالنسبة للناس اللي كتبغي دير قهوة بوحدهم، يعني حتى الاسعار sont pas mal، 16.99 19.99، كاين اشكال والوان. شوفي هادي شحال حلوة ويتك. شنقيجات. There is a big choice. يعني اللي باغي يفرش دارو ولا يقاد كوزينتو داك style العربي، داكشي اللي كيعجبنا حنايا. شوفوا هادو ديال الجرانيت، هما 6 pieces البنات. هادو كيديروا 109، يعني 110. هادو les ensembles، هذا هزيتو ثقيل، really heavy. حنا باقيين عاوتاني كاينين هنا ديال la déco. هذا زوين فيه اسماء الله الحسنى، وهذه ديال الحرمين كنت كنقلب عليها، صغيرة ب85 والكبيرة 130. Okay، هادو تقدروا ديو معاكم ال camping، الناس اللي كتبغي ال camping. More decor، رمضان كريم، حاجة العيد، الفوانيس زوينين هادو. المهم اللي بغيت نقول لكم there is a big choice. او شحال هادي ما شفت الطفايه البنات، والله شحال هادي ما شفت الطفايات. اللي رجله كيجيو يسهروا عنده صحابو، كيكميو كيلعبوا الكارطه. ها هادو بالنسبة للحمام، هادو هاد les ensembles، هادو هذا وهذا وهذا قالت لي ب20 دولار، وهادو I think 24.99. شوفوا لي les petits sacs à main ديال البنيات الصغيورين شحال حلوين، so cute. هذا الغطا ديال الطبله، الغطا ديال الطبلة بشكل اخر، شوف شحال زوين هذا. Bien sûr خدم لي ديري فوق منه ديك البلاستيك. الغطا ديال البلاستيك راه كيتباع عند JYSK، كيبيعوه بالمترو. وهنا البنات كاينين الملايات، كاينين les couvre-lits، وها l'ensemble اللي قلت لكم ال doré ديال ديك l'ensemble. يعني بالنسبة للناس اللي عندهم سواء الصالون المغربي ولا اللي عندها déjà الفوتويات وبغات دير واحد اللمسة مغربيه، راه زوين. هانت البنات حتى صافي قررت غادي نخرج وتفكرت هادو. شوف هادو شحال فنين كيحمقوا، يعني تاخدي هذا مع هذا، يعني كلهم هادو دابا اللي وريتكم عندهم ال matching set. شوف كاين حتى هذا صلان بكلشي غزال. هادو كيديروا 54.49، زوينين. شوفوا هادو ديال القران، ممكن تعطيو حتى des cadeaux، غادي مثلا شي حد شرا دارو ولا رحل ولا اي حاجة. شحال فنين هاد صلان بي، ما شاء الله، كلشي غزال. صلان بي شحال غزاله ما شاء الله. آية الكرسي. وهادو شوفوا شحال فن البنات. هذه هنا كتبان لكم orange، هي راه ماشي orange، هي راه rose bonbon، كتحمق. Donc البنات من مورا ما ساليت من داك المحل، مشينا تغدينا وجيت دابا هنا واحد المرتفع زوين هنا في ادمنتون كيعجبني، عرفتي relax، واخا كاين شوية ديال الريح ولكن الحمد لله. بغيت نوريكم واحد الحاجة، كنت جالسة هكا يعني لحظة هدوء وهي تبان لي واحد الحاجة هنا. ها انتم شوف هادشي كلشي هنا خضر، كلشي من غير هادي، شفتوها هادي واقفة الوسط كالشوكه. تصوروا كاع الشجر خضر الا ديك الشجرة ما مورقاش، سبحان الله العلي العظيم. ويجي في بالي قلت سبحان الله العظيم، كيف كيقولوا المصريين الحلو ما يكملش. دابا حنا اللي عايشين في كندا ما عجبناش الحال، واللي عايشين في المغرب ما عجبهمش الحال. الناس فرنسا كيقول لك فرنسا ما بقى فيها ما يدار، كل واحد في شي بلاصة كيشكي منها، وكل واحد في شي خدمة كيشكي منها. اللي خدام كيشكي، واللي ما خدامش كيشكي، اللي والد كيشكي، اللي ما والدش كيشكي. فاللي بغيت نقول لكم انه من فوق هادشي كله العمر قصير، دغيا كيسالي، يعني رحله صغيرة ودغيا غادا تسالي. فالواحد يعيش le jour au jour، لحظة بلحظه، ويحمد سيدي ربي على كل شيء، على كل شيء، لانه حتى الحاجة اللي ما عجبناش راه فيها نعمه كبيرة، غير حنا ما حاسينش بها. المهم كنتمنى انه الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ومن هنا حتى نتلاقاو في الفيديو الجاي او الاسبوع الجاي. كنتمنى لكم الايام الزينة. سلامه.